السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال هندسة من روسيا، وهذا السؤال من روسيا طبعا. أوجد طول إكس في شبه المنحرف. معنى هنا شبه المنحرف، معنى طبعا شبه المنحرف موجود معايا في زاويتين قائمتين، وعندك هنا في ضلع 3 سنتيمتر، وعندي هنا في ضلع المفروض إكس المطلوب إيجاده. وطبعا في معلومة موجودة إن مساحة المثلث اللي في داخل شبه المنحرف اللي باللون البنفسجي ناقص مساحة المثلث اللي باللون الأصفر بيساوي 6. مساحة الاتنين دول بتساوي 6. المطلوب إيجاد إكس. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر لابد لنا إن احنا هنا نسقط عمود، هنا عمود على هذا الضلع اللي في الأسفل كما نرى أمامنا. هنا طبعا وضعنا الأحرف شبه المنحرف A B C D. هنا أسقطنا عمود من البي، عمود أهو بي ام، عامل زاويه طبعا قائمه. فاصبح معاك لو جيت تلاحظ ان هنا بي ام لابد ان هو بيساوي ايه؟ بيساوي السي دي، لان بيوازيه ويساويه، لان هنا احنا لا نعلم هذا الطول، فالطول ده هنفرضه ان هو A، وهنا الطول ده المماثل له هيكون A، وهنا دي 3، وبالتالي الضلع ده هيكون هو ايضا 3 لانه بيساويه ويوازيه في نفس الوقت. طبعا هنا معايا ان مساحه المعلومه اللي كانت بتقول لي ان مساحه المثلث اللي باللون البنفسجي ناقص مساحة المثلث اللي باللون الأصفر، دي بتساوي 6. يعني هنا ممكن نقول إن الستة دي بتساوي هنا مساحة المثلث بقى بتاعنا اسمه إيه؟ المثلث اللي باللون الأصفر مع وضع الأحرف. هنا هيكون اسمه A كي A كي دي A، هنا كي دي ناقص مساحة مثلث B كي سي. يعني ده ممكن نقول ان بيساوي ايضا مساحة ايه؟ ممكن نكتب مساحة المثلث A كي دي زائد A، مساحة المثلث C كي دي ناقص مساحة المثلث B كي سي زائد مساحة المثلث عندك هنا C كي دي. ده بيساوي هنا هيساوي مساحة المثلث A C D ناقص مساحة المثلث B C D. طيب نبتدي ان احنا نحسب حساباتنا. هنا مساحة المثلث اللي موجود معانا نبدأ من الآخر A C D، يعني المثلث اللي هو بالإطار اللي أنا عامله ده، الإطار ده أهو، المثلث الكبير ده، ناقص مساحة المثلث بي سي دي، بي سي دي اللي هو الإطار المثلث الموجود معانا ده. يعني هنا بنبتدي نكتب البيانات بتاعتنا، يبقى بيساوي النصف في القاعدة في الارتفاع. انت عندك هنا طبعا دي هنا خلي بالك المثلث الكبير ده عندك ده ايه؟ طب ودي احنا نعلمها الاي ام؟ لا ما نعلمهاش، يبقى نرمز لها ايه؟ بي. فبالتالي القاعده دي اصبحت بي زائد ايه او ايه زائد بي. تمام. فنكتب هنا الثلاثه اللي هو الارتفاع بتاعنا اهو في الاي زائد البي. طيب ناقص مساحة المثلث اللي احنا بنقول عليه التاني ده، فبالتالي ناقص مساحة يبقى هنا النصف في القاعدة عندك اللي هي A في الارتفاع اللي هو 3. ممكن نكتب التلاتة الأول في 3 A. طيب دي بتساوي، نبتدي إن احنا نبسط الدنيا هنا مع الاختصارات بتاعتنا. هيكون معاك يبقى بتساوي النصف في التلاتة B، نصف في 3 A B. وطبعا هنا يعني الستة بتساوي نصف في التلاتة بي، فممكن ان احنا نقول ان البي مع الاختصارات هيساوي كام؟ 4. فقدرت ان انا اعرف ان البي دي بتساوي كام؟ بتساوي 4. طيب انا هركز على المثلث اللي هظلله كده باللون الاخضر. هنا المثلث ده مثلث طبعا ايه؟ قائم الزاوية.
فممكن اشتغل بفيثاغورس. انت عندك هنا القاعدة بتاعته هنا 4 والارتفاع موجود التلاتة، فابتدي احسب الاكس دي من خلال نظرية ايه فيثاغورس، اللي كانت بتقول لي هنا ان ال A ده هنا، لو قلنا ان هنا A وهنا B كما هي B هنا تبقى دي طبعا C، فبالتالي ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع، يعني ال A تربيع اهي زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. عندك ال A تربيع يعني التلاتة تربيع زائد ال B تربيع اللي هي 4 تربيع، دي بتساوي ال X تربيع. فبالتالي 9 زائد ال16 بتساوي X تربيع، يعني ال25 بتساوي ال X تربيع. فمن هنا لما اجي اجيب الجذر التربيعي للطرفين يبقى اذا الاكس الواحده بتساوي موجب او سالب الخمسه، لكن الخمسه بالسالب طبعا بتستبعد لان هنا اطوال، فبالتالي الاكس قيمتها هتساوي 5 سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.